ماشي غير البشر اللي كيخدموا الحيلة والذكاء، التنمريض راه فعل كيديروا حتى بعض الحيوانات. السنجاب مثلا حيوان cute وظريف، ولكن الداخل ديالو اكبر نمرود في عالم الحيوانات وعميل مخابرات من الطراز الرفيع. كيف ما كتسمع، ملي كيقرب فصل الشتاء هاد السنجاب كيبدا يجمع المكسرات والجوز باش يضمن الماكلة ديالو في البرد الصعيب. ولكن المشكل ان الغربان والسناجب الاخرين حتى هما حاضين حضيني نحضيك، وكيتسناوه غير يدفن داكشي باش يمشيو يشفروه. هنا كيبان واحد السلوك علمي عجيب الباحثين سموه بالتخزين المخادع. الباحثة الدكتورة لوسيا جاكوبس من جامعه كاليفورنيا بيركلي اثبتت في الدراسة ديالها باللي هذا الحيوان ملي كيحس باللي كاين جمهور كيراقبه كيبدا كيحفر حفر وهمية وكيردمها بالتراب والاوراق، وكيمثل باللي راه دفن الماكلة ديالو باش يدوخ الشفاره اللي حاضين، والماكله الحقيقية راه مخبيها لداخل فمه. السنجاب في هذه اللحظة كيولي بحال شي مستثمر محنك كيحمي الاصول المالية ديالو اللي هي ماكلته. ملي كيبغي يدفن الجوزه بصح كيلف الجسم ديالو كامل باش يصنع جدار بالظهر ديالو، وهكا كيغطي على اللص زاوية الرؤية في مرة. زائد ان السنجاب كيعتمد على تقنية ذهنية معقدة بحال البشر كتسمى التقسيم المكاني. كيقسم المكسرات في الدماغ ديالو على حسب النوع والجودة، وكيدفن كل فئة في منطقة معينة باش يعقل على الاف المخابئ طيلة فصل الشتاء بلا ما يتخلطوا عليه. هادشي كيديرو كنوع من ادارة المخاطر، حيت عارف راسو يقدر يتشفر في 25% من المخزون ديالو، وإلا حط كاع البيض في سله وحده غيموت بالجوع. هادشي كامل كيخلينا نوقفوا ونتاملوا في العظمة ديال الخالق. السنجاب ما دخل الاكاديميات امنية باش يتعلم هاد التمويه، هذه هداية ربانية والهام من عند سيدي ربي. قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى. الله سبحانه وتعالى اودع في العقل الصغير ديالو خطه متكاملة ديال الامن الغذائي باش يضمن البقاء ديالو. والاعظم من هادشي كامل هو الحكمة الربانية في اعاده احياء الارض. السنجاب بسبب كثرة التمويه ديالو وتشتيت المخابئ كينسى بعض المرات فين دفن هذوك الجوزات الحقيقيين، ولا كيموت قبل ما يرجع ليهم. هذيك الماكلة اللي دفنها بعناية وسط من التراب كطيح على الشتا وكتنبت باش كتولي اشجار عملاقة وغابات كيتنفس منها الكوكب كامل. السنجاب كيسحاب ليه انه كيخبي الماكلة لراسو، ولكن سيدي ربي مسخرة باش يكون اكبر فلاح كيزرع الغابات بلا ما يشعر. سبحان الله، هذه ايه من ايات الله في هذا الكون. هذا ما كان، انا يونس قاسم، وتهلا.